مرحبا كيفكن؟ معكم قصي. اوكي حنبلش النيوزلتر تبع شهر 11 نوفمبر وكل الاكتيفيتيز اللي حتصير الشهر الجاي. اول شيء عندنا مجموعة تربية تبع الامهات مع الاطفال. حيكون هذا الشيء ب 6/11 يوم الاثنين من الساعة 4 للساعة 6 هون بالان سي سي. حتكون عبير هي حتقدم لكم كل المعلومات الزيادة إذا بدكم تتصلوا فيها، ولازم تسجلوا لحتى تجوا على هذا الجروب، وكمان عبير هي المسؤولة عن هذا الشيء. طبعا ما في أي تكلفة لهذه المجموعة. الشغلة الثانية في الان سي سي كوبرت يوث بولينج، بيلعبوا بولينج مع الشباب الصغار. هذا حيكون ب 24/11 يوم الجمعة ب بي اي دي. كل الناس اللي عندهم مدارس حيكون عندهم عطلة بهداك اليوم الساعة 1 الظهر. المحل تبعه حيكون نورثمبرلاند مول، نورث شور لينز. بتتصلوا بفيتان إذا بدكم أي معلومات زيادة. ما في أي تكلفة لهي الرحلة، بس لازم كمان تسجلوا بنيو كومر هاي سكول يوث. في ال NCC Youth Cooking and Eating Lunch with Nourish، هذا عن الطبخ والأكل الصحي. حيكون يوم الجمعة 24 الشهر. كمان هذا حيكون عندكم يا عطلة نفس اليوم تبع البولينج. حيكون هذا من 11 للساعة 1. بتلتقوها على الباص ستيشن الساعة 10:40 وبتمشوا من هونيك كلياتكم الجروب سوا. حيكون هو بالبيتربرو بابليك هيلث. العنوان تبعه هذا 185 كينج ستريت بمارتلز كيتشن، بس انتم ما فيكم يعني مو ضروري لانه انتم حتروحوا على الباص ستيشن وتمشوا كلياتكم سوا لهونيك. بتتصلوا بجاس داخلا اذا بدكم اي معلومات زياده. برجع وهذا كمان ما فيه عنده اي تكلفه، بس كمان لازم تسجلوا، وفي بس 16 محل شغله كمان بالنيو كومر هاي سكول يوث. رحله المتحف تبع بيتربرو يوم الخميس 16/11 من الساعة 1:30 للساعة 3. حيكون بمتحف بيتربرو، وبتتصلوا بآن إذا بدكم أي معلومات زيادة. ما عنده أي تكلفة، بس كمان لازم تسجلوا بالريسبشن عنا بمكتب الاستقبال فوق عنا بالان سي سي. رحلة المتحف تبع هاتشن هاوس هذا حيكون ب 30 الشهر الجاي يوم الخميس من الساعة 1:30 للساعة 3. بتتصلوا كمان بآن إذا بدكم أي معلومات زيادة. حتكلف $5 على الشخص، بتضمن مشروبات وأكل، وكمان بمكتب الاستقبال بدكم تسجلوا اساميكم إذا بدكم تروحوا. في ال NCC Winter Celebration Party هي الحفلة تبع تحتفلوا بالشتاء يوم الخميس 7 ديسمبر هذا شهر 12 من الساعة 6 للساعة 9. حيكون بالماركت هول بيرفورمينج ارت سنتر، مركز البيرفورمينج ارتس. هاد شو هي هات شو بيرفورمينج ارتس، مركز الفنون التطبيقية. بتتصلوا بآن إذا بدكم أي معلومات زيادة، وما في أي تكلفة لهي الرحلة. هلا الشغلات اللي مثل الشهر الماضي في الاليمنتري هوم ورك كلوب اللي هو تبع الوظائف تبع الصفوف من الأول للثامن، مثل تبع الشهر الماضي كل يوم خميس من 4 للساعة 6 بالواي ام سي اي. الهاي سكول هوم ورك كلوب تبع الصف التاسع للي فوق حيكون كل يوم 3 من الساعة 3:30 للساعة 5 هون بالان سي سي. الانجلش كونفرسيشن جروب اللي هي التكلم باللغة الإنجليزية كل يوم 3 من الساعة 10 للساعة 12، وكل يوم خميس من الساعة 5:30 للساعة 7:30 المساء. المبتدئين تكلم شو اسمه تتعلموا بالانجليزي للمبتدئين تبع الشهر الماضي مثله كل يوم جمعة من الساعة 9:30 للساعة 10:30 الصبح، وهي فيها فري تشايلد كير، يعني بيديروا بالهم على اولادكم ببلاش. الانترميديت اللي هي المرحلة المتوسطة من تعلم اللغة الإنجليزية كل يوم جمعة من الساعة 11:15 للساعة 12:15 كمان في تشايلد كير. ديروا بالهم على اولادكم بلاش. وفي المرحلة المتقدمة من تعلم اللغة الإنجليزية هي كل يوم 4 من الساعة 1:30 للساعة 3:30 بعد الظهر.
وفي الومنز جروب اللي هي مجموعة النساء كل يوم خميس من الساعة 10 للساعة 12 الظهر. حيكون في غداء مجاني، وكمان في تشايلد كير اللي هي انه بيديروا بالهم على اولادكم ببلاش. شكرا.